جعل الله رجال الله يغيثونا بفضل الله عسى نحظى بفضل الله يغيثونا عباد الله. ما شاء الله ما شاء الله. أكثر الناس همكا. نعم الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. أول علامة الحماقة أن لا يسموا بسم الله الرحمن الرحيم. نعم حماقة. نعم نعم سيد. فلذا كل أمر لم يبدأ ببسم الله فهو أبتر. حق. إلى الآن في عروشة قتال مقاتلة محاربة بين الناس بين الحكومات، ولا واحد منهم من الرؤساء في بلدان الإسلام ما سمعت عندما بده يخاطب الناس يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيها الناس تعوذوا من الشيطان إلى ربكم فسموا بسم الله الرحمن الرحيم، لأنه بدون بسملة ما ينجح أي عمل ديني أو دنيوي. نعم سيد. والناس أصبحوا غافلين غفلة غميق كمان. لو شربوا خمر بعد كم ساعة يرجع عقله لرأسه، لكن الغفلة اللي موجود الآن مع الناس عجائب. ما يرجع عقلهم لرأسهم ويصرون هم مصرون على إفادة انتفاع بدون اسم الله جل وعلا. اسم الله كفاية لإصلاح العالم من المغرب إلى المشرق، من الشمال إلى الجنوب. الله أكبر. بسم الله كفاية، لأنه كل أمر بدأ ببسم الله بغير بسم الله فهو أبتر. ما ينجح إنسان، هذا عطاء من الله سبحانه وتعالى لنا أن نقول بسم الله الرحمن الرحيم ورب العزة يكرم عبده عندما يذكر اسمه. الله صدقنا. ما يتركه نعم بدون شيء، هل يقول بسم الله الرحمن الرحيم. أي عبدي اسأل ولك ما سأل. ما شاء الله.
شو بدك؟ قول بعطيك. ما شاء الله. توطى، اسأل توطى. آمين. تفضل. ولا سمعت لا من الملوك ولا من الرؤساء بهذا العصر بهذا القرن عند خطابه أن يقول بسم الله الرحمن الرحيم. يا هل ترى يخجل خجلا أو جهلا، عمدا أو قصدا. هذا الغفلة عظيمة اللي بسم الله يقوم كل العوالم على حيله في الأراضين والسماوات. ما شاء الله. هكذا قوة عجائب قوة. ما نحتاج نحن لا شو اسمه هذا، ما نحتاج تكنولوجي. حق. أين المسلمون؟ أين رؤساؤهم؟ أين علماؤهم؟ كيف عقيدتهم؟ سبحان الله. حسن البصري مشهور، نعم. مشهور في بعصره كان حبيب العجمي، عجم، هو ما يحسن عربي. حبيب العجمي ولي بمعاصر مع شيئا حسن البصري حضري من التابعين. نعم. عالم جليل صاحب أحوال كمان. هو كان جالس عند دجلة، دجلة فرات. نعم. وإذ طلع عليه حبيب العجمي، ما كان يصلي حسن البصري أي إنسان كان، إذا كان يصلي مع حبيب العجمي، مع أنه في 7 خطأ في قراءته. الله أكبر. كان يصلي الله أكبر. أراه ويقول يا إمام كيف تصلي؟ يا عباد الله، إمامية مش من يحسن القراءة، من يحسن قلبه. الله أكبر. ما شاء الله. هذا الإمام، هذا ينزل قلوبكم. هكذا حبيب العجمي يطلع عليه، هو جالس على حجر ينتظر sal. Sal. Ağaçtan şeylerine geçerler. ها الصندل. Ha. زورق. Herkes. طوافة. بعدين بيصابي هيك يمشوا هذيك. نعم. قارب طوافة. كان منتظر إجاء، طلع عليه حبيب العجمي. السلام عليكم. وعليكم. يا إمام ميسان تنتظر هون؟
يا حبيب العجمي بنتظر نعم. قارب. طوافة قارب. معدية. قارب بيركب من شان بيروح هديك النحر الشط الآخر المقابل. مقابل. أنت إمام، أنت إمام وتقول هذا الكلام؟ ما عندك أن تقول بسم الله الرحمن الرحيم؟ فيه إذا فيه لما تمشي. كلم هذا مشى على النهر. الله أكبر. حبيب العجمي بسم الله الرحمن الرحيم كرامة باهرة بالغة الله أكبر. من أعظم عطاء الله لعباده. بسم الله. حس اللي عنده حس سر هو يقول لشيء كن فيكون. الله أكبر. شو لازم لنا؟ تكنولوجيا. تكنولوجيا. ما في لزوم. خلي أفرنش يشتغلوا يتعبوا يموتوا مشان أشياء اختراعات. نحن مش لازم. عندنا عطاء من الله أن نقول بسم الله الرحمن الرحيم. تقول لشيء بسم الله الرحمن الرحيم ويحصل. تقول فيكون. كن ويكون. آمنا وصدقنا سيدي. ما شاء الله. ما شاء الله. ناس نسيوا كل القوة مشان ترتيب الدنيا، مشان غلبة أهل الإسلام. سيف الله بسم الله الرحمن الرحيم. يا عباد الله، عندكم علم لكن ليس عندكم يقين. نعم. تعرفون لكن يقين ما في. نعم. أصل المسيح كان يعرف يقين مع حبيب العجمي. نعم. قال بسم الله الرحمن الرحيم مشى. اللي بيمشي على شو اسمه زف الطريق مشى. فإذا هذا الأمة بوقتنا أمة نسيوا أن يقولوا بسم الله الرحمن الرحيم. والمدد حاضر الحمد لله. مشان بسم الله الرحمن الرحيم وينتظم كل الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بدنا غير شيء. يا رب سن عفونا. آمين. علم. ما شاء الله سيدي. لكن نحن مش أهلا نعم. لأن نتعلم. نعم سيدي. مش مثل خشوع مسندة. نعم سيدي. عاشاكم. نعم سيدي. اللي يركضوا وراء ديمقراطية على ديمقراطية تماكم. حياة. نعم سيدي. عيب عليهم. حياة. عيب عليهم 70 مرة عيب. حياة. يتركوا قوة الإسلام عظمة بسم الله الرحمن الرحيم ويرفضوا أن ينتظم أمور
بأشياء لا قيمة لها أو دستور لا قيمة له. بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر. دستور الإسلام. نعم قل بمشي إن شاء الله. إن شاء فمن الله. الله توفيق. يا رب علمنا. آمين. آمين. استغفر. واحد ولي يعلم لكن ما يسمع الناس. نعم استغفر الله. استغفر. فاتحة. ما شاء مهمة سردين. Çok. نعم سيد. شوف إن شاء الله سيد. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عربيات قليل. أمان مولانا زلزلت الدنيا. ما شاء الله سيد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفهم الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. يفهم سيد. إن شاء شاء الله أنا بفهم حتى شاء الله. بعض الناس بدي يفهم. نعم سيد. أمان يا ربي. أمان يا ربي. ما شاء الله. توبة يا توبة. ربي. توبة يا ربي. توبة. توبة يا ربي. توبة. توبة عن الكل يا ربي. توبة يا ربي. توبة. يا ربي ابعث لنا من يعلم آمين. آمين. حقيقة الإسلام. آمين. أصول الإسلام. آمين. خطوات الإسلام. آمين. شرف الإسلام. آمين. قوة الإسلام. آمين. هيبته. آمين. فاتحة. يا